أولاً الرأس يتكون من ميزان شد الخيط وصندوق عمود الإبرة. تنقسم ماكينة التطريز بالكمبيوتر إلى نوعين، هما ماكينة التطريز بالكمبيوتر المنزلية والصناعية. المكونات الرئيسية لهذا النوعين متطابقة بشكل كبير ما عدا أحجام فريم التطريز وعدد الرؤوس، وكلها تكون مرفقة بشاشة تحكم لتنفيذ تصاميم التطريز في أسرع وقت ممكن. فالمكونات الرئيسية للماكينة هي كالتالي: أولاً الرأس يتكون من ميزان شد الخيط وصندوق عمود الإبرة، حيث يتحرك من اليمين إلى اليسار عشان يتحكم في حركة الإبرة أثناء التطريز، وكذلك دليل الخيط العلوي والسفلي. قاعدة الكروشيه أو بيت المكوك يتكون من المكوك والكروشيه، وفيها يتم إحكام الغرزة بمساعدة الإبرة والخيط. قاعدة دليل الخيط، ويكون فيها دليل حركة الخيط وحامل البكرة ولوحة التحكم للرأس. جهاز التحكم، يوجد العديد من الموديلات والماركات المصنعة لشاشة التحكم بالماكينة، ولكن أثناء التصميم كلها تعمل بنفس الآلية، ويكون فيها منفذ فلاش أو فلوبي ديسك لنقل أفلام التطريز. عجلة الدورة الرئيسية، وهو العمود الشفت الرابط بين الدورة العلوية للإبرة والسفلية للكروشيه، ويكون موصل بالموتور الرئيسي لماكينة التطريز بالكمبيوتر للتحكم بالدورة. سادساً الفريم، وهو الجزء الرئيسي الذي يحرك القماش لرسم شكل النكشة عليه، وتحرك الموتورات في اتجاهين X و Y، وكذلك هو العامل الرئيسي في تحديد أقصى مساحة ممكن للماكينة أن تعمل عليها.